care ملي كيقرب يسالي ليا كنكتبو في ال shopping list ديالي. شي حاجة اللي باغا نجربها جديدة كنكتبها في ال shopping list. او مثلا شي حاجة اللي بغيتها، مثلا بغيت نشري basic top، بغيت نشري مثلا des t-shirts، بغيت نشري un jean، بغيت نشري شي سبرديله كما كانت. انا كندير واحد القضيه، انا غنخليها لكم هنايا. كندير واحد ال shopping list فيها التصويره ديال الحاجة اللي باغا نشريها، وتحت منها مثلا ولا كندير مثلا السمية ديالها كامله، باش كنعرف شنو باغا نشري، باش منين كنبغي نشري ديك الحاجة كنلقى كلشي عندي واجد، ما كنبقاش نحمق راسي. donc انا اصلا الا مشيت ما دايراش واحد shopping list اولا ما دايرة شنو خاصني نشري، كنبقى نشري تخربيق، كنشري شي حاجة اللي ما عندي ما ندير بها، وكنرجع للدار شي حاجة اللي بعيدة على داكشي اللي انا محتاجاه. donc مرة مرة كنجبد كلشي داكشي اللي عندي، كنشوف الحاجة اللي مثلا لا قدامت كنلوحها وداكشي، وكنخلي عندي واحد ال shopping list فيها داكشي اللي قرب يسالي ليا. مثلا قرب يسالي ليا concealer او لا écran او لا اي حاجه، كنخليها في داك ال shopping list. وكاينه واحد القضية اللي سميتها ال wish list. مثلا انا بغيت نشري شي حاجة ديال الذهب، اولا بغيت نبدل التليفون، اولا بغيت نشري شي حاجة اللي قيمه، كنديرها في ال wish list، وتا هي كنجمع ليها وكنخليها بوحديتها.